شاء الله ما شاء الله الأخت الموهوبة تبارك الله وفاء أول حلاقة سعودية ما شاء الله ما شاء الله عشان أطور من مهنتي زيادة كنت أتابع اليوتيوب كثير مقاطع حلاقة وأشياء كذا عشان الحلاقة ترى شيء يتجدد كل سنة نفتخر ونفرح مثل هالموهبة أنا ما جيت من القصيم إلا لمثل هالمواهب اللي تستحق الله أنك تصور ورمز للسعودية وفخر للسعودية والله أنا حابة أقول لكل بنت سعودية أو شاب سعودي اعتمد على نفسك واشتغل